عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله يلقاكم الفيت في احسن احوال، في احسن الصحة يا ربي. المهم ديما البداية الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم البنات، هنا غادي نوجد معكم الفقاص. غندوزو لطريقه التحضير. ايوا المهم ما تنسونيش من اللايكات البنات. لاول مرة كيشوف القناة ما يشتركش، ما ينساش يشترك معايا في القناه، واللي مشترك معايا ما ينسانيش باللايكات فضلا وليس امرا. المهم البنات، هنا غندوز طريقه التحضير ديال الفقاص ديالي بلا تعقيدات، تبارك الله كيجي زوين وساهل في التحضير. المهم البنات، هنا عندي 6 ديال البيضات، وعندي جوج كيسان الزيت، وعندي جوج كيسان السنيده، وعندي ثلاثة الخمارات وفانيلا. المهم دوزو على بركة الله. المهم بنات، هنا عندي النافع وحبه حلاوه. المهم بنات، هنا ضفت شوية ديال الجنجلان، وعندي هنا شوية ديال النافع، وغنضيف البيض البنات. يكون بطبيعة الحال البيض بدرجة حرارة المطبخ. هنا المهم البنات، هنايا غنضيف 6 البيضات. المهم غنضيف غير 5، غير وحده غنحيد ليها الصفار بيضة، وغنخلي غير البيض. هنا البنات غنضيف الزيت، نضيف البنات السكر. كنضيف كلشي في خطره البنات وكنخلط. المهم البنات، هنا غنضيف السكر، نضيف فاني، المهم البنات غنخلط هاد الخليط ديالي، والدقيق كيبقى على حسب الخليط. هاي البنات كتبقى تتخلطوه مزيان حتى كتذوب ديك السنيده. عاد تضيفوا الدقيق على حسب الخليط، كيجي زوين البنات، ولكن على حسب كاين اللي كيخاف منه، على حسب كيتفرتات وداكشي. اللي بغى يقطعو في هذاك النهار يقطعو، ومن احسن تخليوه يبات لك نتوما كيتهرس ليكم، تتخليوه تديروا عليه واحد المنديل فازق شوية، ديروه في صافي والبنات، وديروه في الثلاجة، تخليوه حتى يبرد، كيبات الليلة كاملة، والغد ليه صافي كتقطعيه. انا كنقطعو في نهار، كنخليه شي يبات. انا ملي كنتو زربانين به كتقطعوه في نهار، كنتو ما زربانينش خلوه يبات. هنا البنات غنضيف الدقيق ديالي، وغنضيف 3 الخمارات، اللي بغى يضيف فيه حتى اللوز البنات يضيفو، انا ما درتوش. المهم البنات، هنا غادي نخلط الخليط ديالي. نتوما كتخلطوا كتشوفوا على حسب النوعية ديال الدقيق. الدقيق ما مقادش على حسب تبارك الله، كاين اللي دغيا تيشرب، وكاين اللي كياخذ معاك، كتاخذ معاك الدقيق كثير. انا هنا مازال خصني نزيد. نتوما كتجمعوا وكتشوفوا على حساب باش ما يجيش قاصح، ما ديروش ليه الدقيق بزاف باش ما يجيش قاصح. المهم البنات هنا غنجمع الخليط ديالو وغنرجع معكم البنات. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال العجين ديالي ديال الفقاس اللي وجدت معكم. دابا غندوز نشكلو معكم البنات. المهم البنات غنقطع القطع القياس اللي غادي ندير. المهم البنات هذا هو غنبدا نشكل فيهم غير بحال هكا، غير بشوية بحال هكا. ديروا على الحجم اللي بغيتو، من احسن رقوهم راه حتى يتنفخوا بحال هذا الشكل كيمشيو معاك ساهلين. المهم البنات هذا هو الشكل. المهم البنات هنا درت اللاطه ديالي، درت ليها ورق ديال المطبخ. دابا البنات غنهزو هكا، ماشي تجروه ما تجروهش بزاف هكا بحال هكا البنات، بحال هكا. وندوز من الشكل الاخر ثاني. بحال هكا البنات. البنات ما تقربوش لبعضياتهم على حسب ملي كيتنفخوا كيتقاربوا مع بعضياتهم. المهم البنات هنا كملتهم. دابا البنات عندي صفار بيضة، عندي نضيف عليه شوية ديال النسكافيه. عندي هنايا صفار بيضة نضيف عليه شوية ديال النسكافيه. المهم البنات هنا غادي نخلطهم وغندهن بهم، الفقاس ديالي، غندهن بهم الفقاس من الفوق. المهم البنات هنا عندي هنا البنات غندهنو. يعني تكون طلع تكوين حاجه وتمشي تطبق في الواقع اصناعي. المهم البنات انا غنكملهم ونرجع معكم. هنا البنات غندير لهم بالفرشيطه هكا واحد الخطوط بحال هكا، غير بشويه كيدوزو خفاف هكا، ما تورقوش البنات، غير بشويه هكا. هنا البنات راني درت له بالفرشيطه، درت فيه الخطوط بالفرشيطه. دابا غندخلو الفران يكون بارد البنات، عاد تشعلوا عليه من التحت وعاد ديروه الفوق يطيب، يشد في راسو تهبطوه يتحمر صافي البنات. المهم الا كان الفران كيشد الحماوه بزاف ما تسدوش عليه الباب بزاف، ما تزيروش عليه صافي البنات. المهم غادي نخرجوا البنات من الفران ونتلاقى معكم، نوريكم الشكل النهائي ديالهم ونوريكم حتى التقطاع ديالهم. البنات هنا بعد ما جبدته من الفران هذا هو الشكل ديالو تبارك الله، تيجيش محمر بزاف في نفس الوقت طايب. دابا غنقطعو معكم البنات. كاين اللي بغى يقطعوه هكا مقعد، كاين اللي كديري عكس هكا. انا ما كنفضلو هكا احسن، يكون مصماضي البنات باش ما يتفرتتش ليكم. المهم البنات راه غير تحاولوا معاه غير بشويه، واخا يكون مازال سخون غير تحاولوا معاه بشويه بشويه حتى كيتقطع على حساب كيكون سخون زعما كيتفرتش، غير يكون الموس شويه، غير يكون الموس شويه ماضي، ما عندكمش مناش تخافوا. انتو البنات تمشوا مع بحال هكا. يكون شي موس خاص تخليه للفقاس، يكون شي موس تخليه مخصص للفقاس. بحال هكا البنات راه كيجي زوين وكيجي داير هاد البويقات كيجيو مفتوح من هنا. يعني البنات باش كتعرفوا الفقاس راه ناجح ناجح 100%. المهم البنات انا غنحبس معكم الفيديو حتى نكمل كلشي ونوريكم الطريقه كسات، نوريكم الشكل النهائي ديالو. المهم البنات هذا هو الشكل ديالو بعد ما قطعته، هذا هو الشكل ديالو البنات. دابا غندخلو للفرن، غادي نخليه يتحمر من التحت، عاد نهبطوه يتحمر من الفوق. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الفقاس ديالي، كيجي زوين البنات تبارك الله. ايوا المهم هذه هي نهايه الفيديو ان شاء الله. نتمنى من الله الفيديو يعجبكم البنات، هذا الاقتراح ديال اليوم يعجبكم، ونتلاقاو في فيديو جديد. لاول مره كيشوف القناه ما ينساش يشترك معايا القناه، يشترك معايا في القناه ويفعل الجرس و like و commentaire، واللي مشترك معايا ما ينسانيش باللايكات والكومونتيرات فضلا وليس امرا البنات. يلا مع السلامه، نتلاقاو في فيديو جديد في وصفه جديدة ان شاء الله باذن الله. يلا مع السلامه.